السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة والشعب المصري طيب وبخير، وتحيا حكومتنا وتحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة شهر رمضان الكريم. أما بالنسبة للأسعار بقى الناس قلقانة منها، فخير إن شاء الله. الأسعار اليميش والمكسرات ما زالت يعني أسعارها يعني مش قيمتها العالية يعني السنة اللي فاتت. يعني تبدأ بالزبيب، يعني يوجد عندنا زبيب هنا في مصر يعني صناعة تعادل الإيراني، بتبدأ من 40 جنيه لغاية 80 جنيه، ده رقم واحد، وده سعره في متناول الجميع. من 40 جنيه ده وزن قد ايه؟ ده كيلو هاد، وده في متناول الجميع من 40 ل 60 ل 50 ل 80 ل 70، ده سعر بالنسبة لنا 100 100. وعندك برضو جوزة الهند، لان عارف الناس بتستعملها في رمضان، برضو سعرها متواضع من 75 ل 85 رقم واحد. وعندك بالنسبه لقمر الدين برضو ما زال في مصر في صناعات من الجرده الاولى، بسم الله ما شاء الله. اخواتنا السوريين هنا يعني علمونا حاجات فخمه، فبرضو نزلونا قمر دين صناعه مصريه، بتبدا من اللفه 15 جنيه لغايه 30 جنيه. ام 30 دي يعني سوبر، حاجه يعني عاليه جدا. عصير اليوم السابع بدل 30 جنيه ب 20 جنيه. وفي حاجه هنا تمر اللي هو الاسود اللي بيدوب في الميه، بدل من 30 ل 20 جنيه اللفه. وحاجه قمر دين هذا شيخة مصر اللي ب 15 تحيا مصر، لا دي من 20 ل 25 يعني في متناول الجميع. دي بتباع بره ب 40 و 50. مش صافي، مش مغشوش، مش صافي، مش مغشوش، حاجه زي كده برضو. بدل 35 جنيه بدل 25 ب 25 جنيه. ده تمر هنا، تمر هنا كمان. يعني يوجد عرقسوس تاريخ صلاحيته ساريه لمده 3 سنين اللي قدام كمان. ده بس بالسعر السنه اللي فاتت، وما زلنا برضه بنبيعه رغم ارتفاع الاسعار ل 40 جنيه. كنا بنبيعه السنه اللي فاتت ب 20، بس احنا ما زلنا نبيعه ب 20 عشان ده كان عندنا خزين، ما جبناش بالغالي. اللي جبناه بالرخيص السنه اللي فاتت هنبيعه السنه دي بنفس السعر ب 20 جنيه. اما بالنسبه للمكسرات اللي هي مخوفاكم شويه، بالنسبه للحصى عن الجمل واللوز والبندق، ده ب 130 بس اللي طاحي مصر، 130 جنيه. الوزن قد ايه؟ 130 ايه؟ كيلو. كيلو ايه بقى اللي 130؟ اللي هو عن الجمل واللوز والبندق الحصى. طب حلو. ايوه نخش على حاجه ثانيه. انا عايزك تقول لي برضو بشكل عام، مش هنا بس، يعني احنا شايفين السعر قليل، لكن بشكل عام بقى في السوق هنلاقي الاسعار دي. لا بشكل عام في السوق هتلاقوا اسعار ازيد من كده. ما انا عايز اقول برضو ان هو في السوق محدش دافع الاسعار حتى. انا عايز اقول هو في السوق بكذا وهنا بكذا مثلا. ايوه، لان في السوق بره بيبيعوه من 200 ومش عارف اسعار تخض الزبون. لا، هو ما زال السعر يعني متواضع باذن الله العلي العظيم. وفي الكركريه اللي هو الاسواني برضه سعره متواضع، بيوصل سعره بره المحلات حاليا بيقولوا 200، لكن هنا 140 ما زال حاليا اهو. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. ده الورده الكامله، اعلى انواع الكركريه. ماشي يا حاج. اعلى انواع الكركريه. خلاص ماشي. خش كمان على عصاير ماشي، اللي هي عصير رمضان، شركه بيور، الشركات اللي تحت السنه بيور. السنه دي نازله الكيلو بتاعها ب 40 جنيه بدل 60 جنيه. الافوال بقى بالنسبه للفول البلد المصري او المستورد، فالمستورد سعر التجزئه 20 جنيه، والبلدي سعره تجزئته 30 جنيه اللي هو اعلى انواع الفول. بالنسبه للوبيا والفاصوليا سعرهم في متناول الجميع برضه، والعدس الاصفر. متناول الجميع عند مؤسسه الهاشم. لا العدس بكام بره وهنا بكام؟ العدس بره بيوصل ل 45، لكن هنا اللي دعم الدوله 45 ده جمله ولا قطاعي؟ هنا دعم للدوله ب 35 بس بالنسبه للعدس واللوبيا. سامع ان هو وصل 60. لا 35 العدس، واقول له شعب مصر كله العدس ب 35 جنيه. يا فندم عند مؤسسه الهاشم. عند مؤسسه الهاشم يا فندم، الراعي الرسمي لمحاربه الغلا في مصر. العدس ب 35 جنيه تجزئه للمواطن من جمله. طيب بقيه الحاجات اللي خاصه برمضان شويه، اللي خاصه برمضان زي مثلا هو اكتر حاجه خاصه برمضان هو الرز، القراصيه والحاجات اللي هي برضه. لا القراصيه برضه هتبقى يعني عشان سعرها بس مرتفع شويه، هي عاليه اصلا. ايوه هتبقى 200 جنيه. والمشمشيه، في المشمشيه برضه شركه محترمه منزلاها
وانا احيي الشركه دي، هي الاحلام دي هتتباع من تناول الجميع برضه ب 220 جنيه بصراحه. لكن هي في السوق هي في السوق بتاعت 300 و380 و350 مع التجار. طب البلح برضه بيبدا من كام لكام؟ البلح بيبدا من هنا احنا بقى في السوق الساحل بقى، انا عايز اقول البلح سعره هنا لا من 13 من 13 لغايه 30 40 يعني هو كده، ولغايه 13 17 اعلى بلح مثلا بيعملوا 17 جنيه 20 جنيه برضه، اللي هو المتوسط اللي هو كويس. اللي هو الكويس. لا بلح كويس ومحترم جدا جدا. وبعدين يبقى ال 5 كيلو من يعني مثلا ب 90 80 جنيه. اللي لسه بايعين عربيه بدل 70 جنيه و60 جنيه، اللي هي الانواع اللي هي العاليه جدا اللي زي كده، واللي هي اللي بيسموها الفاخر جدا، يعني الانواع اللي هي الكبيره جدا بايعينها ب 25 جنيه. بره هتلاقيها ب 60 وب 70 والكلام ده، بايعينها ب 25 جنيه. اقسم بالله العظيم بايعينها ب 25 جنيه. انا عايز نصيحه بقى للناس اللي يعني مثلا حد راح يشتري ولقى حد بيعلي، حد بيرفع. بصوا يا جماعه، احنا انتقدنا السيد الرئيس لما قال يا جماعه اللي غلى عليكم حاجه ما تشتروهاش. في بلاد بره، في دوله اوروبيه لما غلوا البيض الشعب الاوروبي امتنع عن شراء البيض، المصانع اجبرت انها تنزل سعر البيض. مقوله شهيره جدا وكان مكسره الراي العام العالمي والدولي عندما قاطعت الدوله الاوروبيه دوله غلت البيض. المصانع اجبرت لان باظ في الماركات والبيض باظ. يا جماعه نصيحه لوجه الله، اي تاجر تلاقوه محتكر او اي تاجر تلاقوه بيضرب في الاسعار ما تشتريش منه حاجه، بلغوا عنه. حضرتك خدت رايي مش مواطن من شويه قال لك ان الناس دي ناس محترمه، وان الناس دي فعلا يا ريت كل الناس تعمل زي كده. لما يكون عندنا حاجه حضرتك يا سيد بيه في يا فندم حضرتك، وانا بوصل من خلال حضرتك للشعب المصري كله، بلاش وكفانا سلبيه، لابد في هذا الوقت من الايجابيه. اغلبيه التواريخ زي ما الراجل البقال جاب الشاي لمصنع، جابه في تاريخ قديم وقال لك على السعر القديم، ليه بيع الشاي على السعر الجديد؟ انا عندي النهارده اهو انتاج لشركه محترمه من السيزون اللي فات، ليه اغليه على الشعب طالما عندي؟ ليه اغليه على الشعب؟ ليه اتسبب في ازمه واتسبب في غضب للمواطن واتسبب في اثاره بلبله؟ فيا جماعه يا ريت اللي عنده سلعه يا جماعه او مخزن يتقي الله فينا وفي بلدنا وفي شعبنا وفي حكومتنا وفي رئيسنا ويحس بالمواطن. واذا كان حجتكم الدولار والازمات العالميه، انتوا عندكم تخزينات منذ شهور اوليه قبل الايام دي، فكفايه كفايه كفايه كفايه. ولابد من الدوله التصدي للسبعه الكبار ومافيا الغذاء والاحتكار ومافيا الغلاء وفتح ملف قضيه القمح الروسي المسرطن. صدقني يا ريس، صدقيني يا حكومه، هترجعوا مليارات الدولارات للدوله المصريه.